السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. معكم محمد من ورشة فياس automoteurs. جيناكم اليوم بعفسه خفيفة باش ندعيو بعض العباد، ان شاء الله ربي يهديهم. على كل حال راهم في زمرة المطففين. هذه لوغان جينا نسكانيوها، دخلنا la fiche OBD هنا، تجي هنايا في ال coffre، لقيناها ما تخدمش. جانا توسويس بلي خيوطه مقطعين، قطعوهم exprès باش ما تسكانيش وما تشوفش. انا صبنا هذا هذا هذا. حنا لو كان صبنا kilométrage réel نقولوا باك تقطعوا، خدموا موكات ماشي بالعاني، ولا ماشي ضربه تاع phare ولا ضربه تاع cutter. حاصل راكورديناهم، سكانينا compteur. حنا compteur ماش نخدمو، شغل هذا شغل خونا يجي عندنا شيك ما يكون غدوه من غدوه ميلومش علينا. ها شحال في ال compteur؟ 104. شوف هنا 141. ما كانش نهضروا مع هذوما. دوك هذا السيد هو باعلو، ربي يهديه.